Hariç çıkartıyor şimdi. Ha. Sonra diyor Hakan abi hadi. Gidelim. اهلا وسهلا، شرفتوا. كان في قصف كتير، وبيتنا تعرض للقصف، طلعنا من تحت الأنقاض سالمين، من الطيارة الروسية. Rus uçakları. Peki ne yiyordunuz genelde? ايش كنتوا عم تاكلوا هنيك؟ كنتي تحسوا بالجوع هنيك مثلا انه كان الاكل قليل؟ ايه. ايش كنتوا تاكلوا مثلا؟ ما كان في أكل ولا خضروات، كنا ناكل بس رز، رز ومعكرونة. Canın ne yemek istiyordu? ايش كنتي تحبي تاكلي وقتها؟ مثلا ايش كنتي تشتهي؟ الفواكه. ميوه. بدك تعيشي هون في تركيا؟ حابة تعيشي هون في تركيا؟ ها؟ ولا شلون حابة ترجعي على حلب؟ أنا أحب بيتي، بس بيتي اتقصف، أنا بدي أرجع لبيتي. Evime dönmek istiyorum diyor. Ya okula orada gitmek Evet, istiyor. evet. وتدرسي هنيك بحلب يعني؟ ما في مدرسة، مدرسة انقصفت مدرستي. Zaten okul yok. Ne olmak istiyorsun büyüyünce? وقت اللي تكبري ايش حابة تكوني؟ أنسة أطفال حلب. Bir hoca, çocuklar yani çocukları öğretmek için hoca olmak istiyor. Okul hocası. Oradayken rüyanda ne görürdün? Korkar mıydın rüyalarında? كنت Kabus تخافي görür بالليل müydün? هنيك تشوفي منامات بشعة كوابيس؟ ايه، أشوف إنه أنا أموت. Ha, diyor, rüyamda ölüyor görürdüm kendimi. Peki çıkarken otobüslerde nasıl geldiniz? Seni tanımalarından korktun mu? كنت خايفة لما تطلعوا طالعين من الباص إنه يعرفوكي؟ لما كنتوا عم طالعين من حلب بالباصات. ايه. خايفة كنتي؟ ايش سويتي؟ ايه شو عملتي؟ ايش سويتي؟ خبيت حالي. وين خبيتي حالك؟ ايش سويتي؟ لبست ولبست إشاب و إيش وخبيت وشي بس. Başıma bir şey attım, bir şarkı attım. Tanımış mı kimse onu peki? حدا عرفك؟ Otobüste. حسنتي تخبي حالك يعني؟ ها؟ ما حدا كشفك؟ ايه. Annen ne tembihlemişti sana? قالت لك تنتبهي تديري بالك؟ Çünkü tweetlerinde rejim güçlerini korktuğundan bahsediyordu. Rejim güçleri bizi alır diye. Annesi كنتوا tembihte bulunmuş خايفين mu? ايه يعني امك نبهتك انه خايفين انه خبي حالك؟ ايه. ايش قالت لك؟ قالت لي حالك ماما ايش بك؟ ايش هو؟ قالت لي كنا خايفين انه ياخذنا النظام، لان عم يقتل لما بيمسكنا عم يقتلون للاطفال. ايوه. و ايش كنا؟ طيب كيف حاسة هلا؟ كيف حاسة حالك؟ مبسوطة؟ شوي خجلانة. كنتي متأملة انه تطلعي ان شاء الله من حلب؟ يعني كنتي متأملة انه تطلعي سالمة؟ بعد ما بعتي تويتات لتركيا وللرئيس التركي وللوزير الخارجية التركي؟ ايه. ايش حابة تقولي اخر شيء؟ قولي هيك اي شيء بتحبي تقولي. ايش عم يخطر ببالك؟ أنا بحب السلام، ما بحب أموت. إيه، وأنا بدي أضل عايشة مع أهلي. هي هدية صغيرة. إيش هذا؟ Thank you. تحية تحية. هي لك كمان. Açsınlar böyle. Fatma, this is for you from me. Thank you. Thank you. اول يعني.